واش جراد واش المغاربة، مرحبا بكم في فيديو جديد. go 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 go. اليوم الفيديو ديال اليوم، شوف، ما كاين لا السلبيات لا والو، كاين غير الايجابيات كيف ماشي في العنوان. سيدي، واو على انتدابات. سطي ليا بنادم، حيد ليا السلبيات، حيد ليا المسائل. بنادم راه كيسيني اللعابه ديال ديجون، ديال deuxième série ديال فرنسا، ما معروفينش، وكيجي مديرين فيها زعما ميركاتو ومخرجين عينيهم، واو ناري جبنا، ناري هادي. والدليل الماتش الاول والماتش الاول خسروا، الماتش الثاني التحكيم. السلام عليكم. هادوك كواري، هادوك اللي جابوا وكيخرجوا في عينيهم كيقولوا واو لعابه. السيدي تا حنا جبنا لعابه، واو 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 واو. جبنا لكم قناص باقي صغير، يلا غيكمل 21 سنه، كان مع المنتخب المغربي للناشئين ولعب coupe d'Arabe، وغنشوفوا القيطات ديالو. وجبنا لكم جوج مدافعين صخرتين. السيدي انتدابات واعره، حيد لي السلبيات، دافع على فرقتك، سمعتيني ولا لا؟ شوف، اليوم غنهضروا، واو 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 واو، المرة راه غتخرج من هنا على انتدابات. voilà سيدي، مرحبا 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 بكل شيء، تحية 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 من هاد الاشياء. غادي نشوفوا اللاعب الاول ديالنا اللي جبنا، اللي هو راس حربه باقي صغيور، تقدر تلعبوا les espoirs، تقدر تلعبوا مع الفريق الاول. مرحبا به. اجي نشوفوا عبد الرحمن السوسي. كلشي البارح كيقلب على عبد الرحمن السوسي، كيطلعوا ليه سواسه. خاصك دير من هنا الماء مع الصخرة شوية الزيت، كيعطيك ال prise. voilà، غنشوفوا عبد الرحمن السوسي، السوسي اللي غيضربها في الديربي. السوسي يا سوسي يا سوسي يا سوسي، لما تجي هادي شوف راه عيش من bloquer. لما تجي في commentaire تقول لي هادي، بغيتي تهضر معايا بزوين نجاوبك، عجبني شي commentaire فيه تكون toxique غنحيدك. يلا السي عبد الرحمن، هو هذا كيتخزز، ضارب ليا couleur نهار الديربي فالفيردي. يلا سيدي، هو هذا السوسي 17، كلشي كيقلب على القيطات ديالو. غادي نشوفوا القيطات ديال سي السوسي. وهذا السوسي غيدير déclaration، وهذا راس راس مع ال poteau، بوم، كيضيعها هنا على طريقة موهوب. اري ها السيد ضيع الكورة، ياك ما تنتقدوش، باقي صغيور. علاش بينت لكم هاد اللقطة بالعاني؟ حيت باقي صغيور، حيت هاد اللاعب بلا ما ديروا عليه الضغوطات، باقي صغير. هذا projet موهوب ب 20 مليار 800. هاد الدري déjà لاعب في l'Euro، فهمتيني ولا لا؟ خريج ديال المدرسة فين؟ في بلجيكا. يعني لاعب عنده خبرة، لاعب بقى كيلعب مع الدراري 19 عام، 21 عام. يعني السيد باقي ما لعبش شي فرقة كبيرة، الفرقة الكبيرة اللي هي الرجاء. غادي نشوفو دابا غيبان في التلفازة وغيبدا ال carrière ديالو. يعني لعاب تجيبو مكون بحال هكذا صعيبة تاخذ هذه الصفقة ديال المعلم. يلا اخويا، ماشي مشكل، ضيع هاد الكرة، اي حاجة كتضيع مرحبا، باقي صغيور، غنعطيو فرص. اجي، حيت علاش ما غنعولوش عليه؟ هذاك هذا اللاعب يقدر يصدمك. دقيقة اخويا، شنو كرة على ال dix ديال المغرب؟ غنشوفو هنايا، غيعطينا كرة، جول. ودابا كي جاكم؟ كي جاتك الرأسية ديالو؟ كي جاك السي السوسي؟ ها انا جبت لك انا les points forts ديالو اللي هو الرأسيات. كي جاك حاليا؟ ضربة رأسية مزيانة، ال finish هو هذاك، كيعرف يدخل ال carré. يعني ها المميزات ديالو والضعف ديالو وريتو لكم باش يخدموا عليه، باش يشدوا المدرب ويشدوه في الراجل، يخدموا ليه على الضعف ديالو. يعني لا عنده شي point faible يخدموا عليه. les points forts هما هاد الرأسيات، مزيان فيهم. اذا غندوزو هنا كرة عاوتاني، شوف لي هنا القوة البدنية، centrage، goal. هو اللي عطانا assist، والطريقة اللي عطانا بها assist ها تشوف، طن صحيحة معلم، خاصنا الصحاح، ما عطلاش centrage وتماركات. اذا السوسي الهدف الثاني على شكل assist. هنا عاوتاني القباحة، فهمتيني، قباحة داكشي، حاكم ليا la zone. ايه، فهمتي ولا لا؟ غيسالي غنطلعو المكانة. هاتي اخويا، كاين جا نسالينا، غندوز. هاي السوسي، ها هو السوسي، شوف لي السوسي السوسي السوسي، بويش بالعقل، عاوتاني كيخدم بالعقل، ها هو مع ال carré كيخدم بالعقل. يلا ها هو السوسي، البارح الروينه لقيتها نايضه على السوسي السوسي. من دابا بغيتو تهرسوه؟ سينا في الرجاء، مرحبا بيه. بالنسبة ليا باقي صغير، انا باقي صغير، يلا 21 سنه، يلا 21 سنه. شو البويش كي غيماركي؟ ها. غيقولبك في الديربي بحال هكذا. واش بغيتي هادشي؟ غيقولبك في الديربي بحال هكذا. باقي صغير. حتى الا ما عجبكمش وداك الشيء غتخليه les espoirs، وغير ديما غتلقاه مع المنتخب ديال الناشئين، فهمتيني؟ ولا ما عرفتيش ليه غتبيعو للناس ديال l'Europe، فهمني؟ هادي ما كنشوفهاش انا ك projet انه يكون واجد حاليا. انا بالنسبة ليا ربحنا دري، سلام عليكم دريري، ربحناه. كندوي معاكم ب logique. اذا السوسي عبد الرحمن السوسي، الشبكة ويا السوسي ويا السوسي ويا السوسي نقيه. مرحبا السوسي، واو على انتدابات. يلا سيدي، البارح فرح شو سيدي شكون؟ دابا غنشوفو لاعب مدافع اللي هو ياسر بالدي. ياسر بالدي ذو جنسية ديال غينيا، مغربي، لاعب اللي كنتمناو انه يعطي الاضافه. 31 سنه، طالع في 31 سنه، لعب في فرقه لافال في الدوري الفرنسي deuxième série، لعب معاهم بزاف، كان سينا في فرقه في تايلاند ودابا فسخ معاهم وجا الراجا. يلا سينا في تايلاند وفسخ معاهم وجا الراجا، سينا معاهم في هاد شهر 8 وفسخ معاهم ودابا جا الراجا، بغا تجربه ديال الراجا. لاعب اللي كيلعب مع غينيا، لعب ضد الجزائر، لعب معاهم، ضربوا الجزائر ب2-1. لاعب كنتمناو يعطيو الاضافه، لاعب سنة ولي عام، الصراحة حكم السن ديالو عام، الا كان يعطي الاضافة وكان بحال خفيفي كيف تا هو عنده 30 سنة خفيفي، مرحبا به. اذا هذا اللاعب هذا الا ما تحتاجش انك تلعبو رسمي، عندك عمامو، عندك سيني لاعب اخر مدافع غنشوفو هذاك خفيفي، لاعب اللي نحتاجوه في العصبة. الا توعد شي واحد بحال كيف كان الحداد، داك الحداد الشاقور اللي كان فيها التحداديش، غنشوفو ياسر بالدي وال profil ديالو كيفاش كيلعب. هو هذا بالدي اللي غيماركي راسيات او ضربات في البارة، هو هذا. يعني هنا كنشوفو عاوتاني في الراسيات كيتقاتل. يعني حنا صراحة في ال carré ديال ال carré 18 ديال الخصم كنكونوا ضعاف. يعني صراحة هو هذا كيطاكلي، اللاعب اللي صراحة ال profil ديالو بان ليا جنداخ. كيفاش جنداخ؟ شاخ باخ راخ طرطاخ كيتقاتل. يعني انه هو اللاعب لاعب ماشي رقيقي ولا شي حاجه، لاعب كيتقاتل. وصراحة كيف ما غنشوفوا هنايا هو اللي عطى ال passe طويل، هو هذا اللي غادي يضرب كره. يعني غنشوفوا ال profil ديالو، هو هذا اللي غيشدها. اللي باش كيمتاز هو انه كيلعب باسات طوال، كيلعب باسات طوال بحال كيف كيهرب لينا الزرهوني، كيفيتيو ال milieu وال défense ديال الفريق. يعني هاد ال profil شو المدرب واش غيلعب عليه ولا لا، حيت لاعب اللي كيشد كره كيلعبها في السما، كيلعبها passe طويل. وهاد ال profil صراحة كيعجبني ان اللاعب كيشدك عنده الشوفه، يعني كيلعبها طويلة وكيسهل عليك المأموريه. راموس هنا غنشوف هو اللي غيشد كره وغيطلق passe طويل هنا كيف ما غتشوف هو هذا. يعني هنا ولفنا ضريبة، متفق معاك، mais هو ال profil ديالو كيشدها كيلعب طن. يعني كنتمنى هذا ال profil هذا يلعب في الراجا مزيان. عطيوني الراي ديالكم. هو لاعب اللي مجندير، لعب في المنتخب. يعني صراحة العصبة ما كتبغيش انك تكون غير رقيقي وتكون بارد، راه كتبغي بحال هاد اللعابه. حيت لا لاحظتوا ضد الاهلي في 2022 رجعنا للور وما لقيناش مدافعين اللي غادي يوقفوا لنا الفرقة. يعني كنتمناو بالدي من اللعابه اللي condition physique مع بن ونيس يكون مزيان ويشدوا يحكوا ديال بصح ويولينا blindé وقف لينا اللور. حيت علاش ملي تماركي في العصبة، ملي تكون خارج في دوك التيرانات، خصك تكون راجع اللور ويكون عندك défense مليح. الا ما كانش عندك défense مليح راه ما يمكنش تزيد لقدام، حيت ما يمكنش غنكونوا حنا زي ديما غنشدوا الكره. راه ما يمكنش الراجل ديما غتشد كره وتزيد بها لقدام وهي تماركي، ضروري غترجع للور كره ولاش. راه السيتي تفرجنا فيها البارح ضد الانتر كيفاش كترجع للور، كتلقى اكانجي دياز، كتلقى اللعابه اللي راجعين اللور واقفين ديال بصح بلانديين. يعني خاصة بحال هاد اللعابه ديال بالدي مزيان ومزيان. الراجل في هاد الازمة صراحة مرحبا به، انتداب تا هو نقدر نقول الا والله يسر وال terrain كيحكم. هنا غادي نشوفوا اللاعب اللي جا. صراحة انا هاد ال profil عجبني، هاد ال profil هذا اللي هو عيسى بن عمر، لاعب اللي صراحة كنا كنشوفوه من شحال هادي، لاعب اللي كان جا كانت عنده تجربه مع طنجه، كان سينا معاهم مده طويلة ولكن ما كتابش، كانت تجربه فاشله. لاعب كان مطلب ديال بزاف ديال الاندية في l'Europe، مدافع اللي زوين، 27 سنه، كنتمناو يعطي الاضافة. ال profil ديالو غيعجبكم ديال بصح، هذا غناكلو فيه الخبز. صراحة الصفقة دي عجباتني، كان مطرح ديال الغريم وديال بزاف ديال الفروق. هاد اللاعب اللي كنقول لكم كاملين جاو libres، وهذه شي حاجة اللي زوينة صراحه، جبناهم libres. هو هذا كيفاش كيقطع الكواري بارد. style de jeu ديال بانون، style de jeu ديال بانون، كيلعب بارد في ال carré، يعني كيشد لها. شوف، هو هذا كيشد البالون كيزيد بها. هذا مختلف على بالدي. شوف كيفاش كيزيد بالكره، يزيد بها offensif، يقدر ي éviter لك واحد ويعطيك passe طويل، يعني شي حاجة اللي زوينه، كيعطيك passe في العمق. كيف ما كتشوف كيعطيك الحلول، فهمتيني ولا لا؟ اكانجي ديال السيجي هذا خويا، يعني كنتمنى يعطي الاضافه. لاعب اللي بارد، كيفاش كيقطع الكواري في ال carré، ماشي مجنديخ ما والو. profil ديال الرجاء، رقيقي، غيخدم لينا مزيان هاد بن عمر. يعني صراحة الصفيقه عجباتني كيفاش جات الرجاء، يعني كان بالعقل، ما كاين لا عنيبه لا والو. عنيبه مع باغي شي 350 مليون مع 400 مليون اعاره. اسمح لي، انا نجيب لاعب سيني لي بحال هذا، passe طوال كيعطيهم، لاعب رقيقي عنده الشوفه. شوف كيفاش كيعطيك passe. حنا عندنا les ailiers كيهربوا مزيان، حنا عندنا les arrières كيطلعوا، غي changer لك البالون كيزيد بها. صراحة تسعود، خصنا غير تسعود مليح اللي غنعاونو عليه، الله يجعل البركة. ال défense عندنا ولا جميل، جميل جدا، وهاد عيسى غيخدم الرجاء، والصراحة نتمنوا ليه غير الخير. profil عجبني انا، انتدابات ثلاثة في المستوى. اقسم لكم بالله الى البعبع ديال افريقيا وديال المغرب وديال كلشي، والله وتجيبوا بنعيات، ولكن للاسف اجانب عندنا بزاف. هادو هما الحلول. الا ما كانش دابا راس حربه اجنبي، غيكون محلي اللي هو النجاري هضرنا عليه، حيت باغي يفسخ مع السالمية الكويتي، ما ندير مشابكه معاهم، وباغي يسمح شي ما شي 80 مليون على ما اظن. السيد باغي يفسخ معاهم. كنتمناو انه الا جا الراجا، كان كيلعب ailier في اسفي العام اللي فات، ماركا 9 البيوتا، وكيقدر يلعب حتى راس حربه. هادشي اللي كاين، نتمناو خير. حاليا المكتب مسير ما علينا نصفقوا عليهم. المنع ترفع، اكبر منع، اصعب منع راس حربه. قيل سينا اليوم مع المنع، غدا غيكون فيديو زوين ديال بصح نهاية الميركاتو. واو على انتدابات، كلشي واو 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 على انتدابات ديال البشريه. وهادشي اللي كيخلي الراي ديالك ديما رجا. نشجعوا المكتب ونشجعوا الفرقه، وال terrain كيحكم.